الحب ما نو شي عادي، الحب هو ضعف. الحب مثل مرض السرطان، بيجيك فجأة بس بيقضي عليك، بيضل يعذبك. حاولت كتير اني ما امشي على طريق الحب بس ضعفت. نحنا ما بنقدر نتحكم بمين نحب، لأن القلب مسؤول عن هيدا الشي. بس لما ينكسر هيدا القلب ببطل يعرف الصح من الغلط. بنطلب من الشخص اللي كسر لنا قلبنا يطلق سراحنا ويتركنا، بس من جوا منكون عم نقول خليك حدي ولا تتركني، لا تخليني روح. وبالنهاية ببقى بنت وحيدة مكسور قلبها من جوا، وبصير بنكر انه في شي اسمه حب. كله كذب، ما حدا بيعشق حدا. كله كذب.